شكرا شكرا. Avec fierté, je vais partager l'expérience d'hier. C'est vraiment la réussite. كتجي من 3 جهات، من لا سوسيتي، من ليكيب، من لي بارون لي زاباي. une équipe qui gagne. أنا هضر بواحد ماشي ريزومي، مي ما خصناش نساو شي حوايج. هذا l'expérience ديالي dans 2 ans، الحمد لله جبت اليوم إصرار. Mais l'objectif اللي كان ديالي c'était pas إصرار، c'était manager senior. 3 mois parrain ديالي كيهضر لي على forever. 3 mois tout le temps كيدير le même travail. 3 mois أنا كنشوفو كاتالوج أنا ما تخيلتش. البروبليم اللي درت أو فاش درت الغلطة سي كو ما حاولتش نفهم شنو هي forever. هضروا لي على دي ريفوني على لا ليبرتي، هضروا لي شي حوايج مي بيرسونيلمون ما قلبش شنو هو داكشي. ما يمكنش يكون داكشي في المغرب. بوتيت البروبليم فين كاين المجتمع اللي طالعين فيه. فلا بليبار فينا ملي كنسمعو غنربحو دي ريفوني كبار او غنعيشو الحياه الاخرى فنقولو داكشي ماشي ديالنا، غيضحكوا علينا غيديروا لنا فلوسنا فوا بوان. الوغ واحد النهار كانت واحد لا كيسيون اللي فريمون بدلات لا ديسيزيون ديالي. سيتي بارمي دي زاباين. الا بغيتي تاخد دار شحال خصك نعمل كريدي. الوغ داك النهار نيت الوغ لو ميم جور دخلت درت اول با ديالي، طلعت على شنو هي فوريفر. اي واحد فينا يقدر يدير ميم طرافاي، دخل للانترنت دير فوريفر ليفينغ، لو شيف دافير اللي واصله ليه، لو نومبر ديال لي ديستريبيوتور، ومن تما غتبان شنو سيتي. الوغ بديت شويه بشويه من انيماتور اجوان لماناجر او بيان ماناجر اجوان. عندي ان باران دي زاباين. الوغ هما اللي كيرشدونا الطريق. ماركي شي ريزو لا بليبار فينا حتى واحد ما عرفو شنو هو. لا بليبار فين كيبدا في واحد العالم جديد غيخرج بلاصه يخرج موتيفي. ونحطو لو بوركوا ديالنا علاش نديرو فوريفر. كاين بزاف لي موتيفاسيون ديال لا سيتياسيون فينونسيير ديالنا لا نحطو لو بوركوا. وداك لو بوركوا اللي عطا لو مينيموم نعطيوه عام. لو مينيموم هاد العام يلاه كناخد لا فورماسيون ديالي. فكندير ديال القهوه كندير شحال من حاجه. اشاك فوا نكون ديموتيفي تفكر البوركوا ديالي. سي صا اللي يقدر يدير لا ريوسيت. كل واحد فينا يتساءل شنو الفرق بيني وبين هاد الناس كاع اللي طلعوا سيغ سين. شنو عندهم دو بلوس؟ علاش هما سيغ سين؟ حطوا هاد لا كيسيون. نقدر نقول لكم سوا ماناجر ديامون اسور سينيور صافي كلنا كنديروا لو ميم طرافاي. ابريزون باش نباريني خصني نشرح 4 5 6 كنديروا لو ميم طرافاي. ماشي اللي كيدير لا ديفيرونس هي لا موتيفاسيون ديالنا رقم 1. باش ننجحو في لافير الباريناج ماشي كلشي. يلاه كندير البا الاولى ضروري من لا فورماسيون. ضروري ما تكون اون فامي شي كيعاون شي. شحال ما تعاوننا شحال ما كاين ريزولتا كسب. ضروري من لوطونومي. الوغ شنو العلاقه ما بين لوطونومي طرافاي ديكيب. ضروري ما نعاون لو ريزو ديالي ولكن ما نديرش خدمته. نجيب واحد نفورميه نوريه كيفاش يخدم. صافي با دير نقول ليه جيب ناس بقى اشاك فوا انا كنشرح ليه كندير لا فورماسيون برودوي نوريه كيفاش هو يدير ميم طرافاي بحالي. فإلا في عام كانت 5 الناس بحالي، في عامين انا اسور. شحال من واحد تقول لي شرحنا 100 واحد ولقينا امانور. شرحت 100 واحد دخلوا معايا 10 امانور اللي كان مزيان وصافو لا بين. لا بليبار تيقول لي نبقى نشرح بزاف ندير نهضر ما فينالمون الا لقيت هذاك المانور لقيت ان ماناجر. وفي 5 سنين لقى 5 صافو لا بين. ولا كيسيون ديالي. ثاني حاجه اللي مهمه بزاف لا كونفيونس ان سوا. ما خصناش نبارينيو المغرب باش ننجحو، ما خصناش 10 20 30 دي بير غار اللي نعاونوهم. دي بير غار اللي نعاونوهم كاينين هاد لي بير. كل واحد فينا كيعرف بزاف. كتبقى لا كيسيون واش درنا خدمتنا باش نلقاهم ولا لا. واش درنا لو طرافاي اللي خصو يدار ولا لا. بغيت نربح بغيت ندير واش كنحط داكشي اللي خصو يدار واش كيدير لي عليا. فإلا كل واحد فينا دار لو رول ديالو مع البوشاره اللي عندنا في المغرب فبدات ديسي 1 an 2 ans فغنلقاو بزاف ديال لي زيزور لي سافير بوركوا با كسا. بون كوراج تو الموند. Merci.